رونو كليو 4 لاني 2013 كولور غري سوري. فيها موتور 1.2 اسونس 16 في 75 شوفو، ماشية 195 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، صبيغة فيها غير الباب الخلفي. الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من عين تيموشنت ويقول عطاولو 130، يبيع ويبدل. شيفرولي كابتيفا ال تي زد لاني 2009 كولور نوار. فيها موتور محطوط ديزل 2.0 184 شوفو، ماشية 120 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها راكور في الكابو والليل، وفيها أفروا في الليل الخلفي. مولاها من بجاية ويقول عطاولو 90، يبيع ويبدل. شيفرولي سبارك لاني 2009 كولور غري. فيها موتور 0.8 اسونس 48 شوفو، ماشية 290 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها كلكي روتوش. مولاها من ألجي ويبيع ب55 ويساعدكم. سوزوكي ألتو أني 2009 كولور غري. فيها موتور 1.0 اسونس 68 شوفو، ماشية 212 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها كلكي روتوش خفاف. فيها كليماتيزاسيون الفار أونتي برويار. مولاها من ألجي ويبيع ب65 ويساعدكم. رونو ميغان 2 لاني 2004 كولور غري. فيها موتور 1.9 ديزل، ماشية 295 ألف. لابواط مانويل، لاكارت غريس صافية، صبيغة فيها لي دوزيل أريير وباب أريير كوتي باساجي. فيها الصالون نقي. مولاها من البويرة ويبيع ب55 ويساعدكم ولا يبدل. شيفرولي سايل 5 بورت لاني 2015 كولور غري أرجون. فيها موتور 1.2 اسونس 80 شوفو، ماشية 82 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، سيارة نقية زيرو بنتور. فيها كليماتيزاسيون لابيس او اس بي ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، الالارم في دي جور والفيتر الكتريك. مولاها من البومرداس ويقول عطاولو 122. سوزوكي التو لاني 2013 كولور بلونش. فيها موتور 1.0 اسونس 68 شوفو، ماشية 137 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، سيارة نظيفة ما فيهاش صبيغة. الموتور والسسبونسيون ملاح. مولاها من أم بواقي ويقول عطاولو 82، يبيع ويبدل. كيا بيكانتو او اكس لاني 2009 كولور غري. فيها موتور 1.2 اسونس 84 شوفو، ماشية 224 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها روتوشات خفاف. فيها الكليماتيزاسيون لابي اس او اس بي ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك والالارم. مولاها من الجي ويقول عطاولو 86. سيات إبيزا اف ار لاني 2012 كولور بلونش. فيها موتور ديزل 1.6 تي دي 105 شوفو، ماشية 250 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، الموتور والسسبونسيون ملاح. مولاها من ألجي ويباع ب115 ويساعدكم. نيسان ميكرا لاني 2015 كولور نوار. فيها موتور 1.3 اسونس 75 شوفو، ماشية 148 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص. فيها كليماتيزاسيون وديريكسيون اسيستي. مولاها من ألجي ويبيع ب120 فيكس. بيجو 308 لاني 2012 كولور غري سوري. فيها موتور 1.6 اسونس في تي 116 شوفو، ماشية 290 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها راكور في الكابو والباب الخلفي كوتي باساجي. موتور وسسبونسيون ملاح. مولاها من ألجي ويبيع ب120 ويساعدكم. سكودا فابيا أمبيسيون لاني 2014 كولور غري سوري. فيها موتور اسونس 1.2 اش تي بي 70 شوفو، ماشية 394 ألف. لابواط مانويل، كارت غريس صافية، صبيغة فيها الكابو والبارشوك. فيها لاكليم مخسرة. الموتور مريفيزي ما يسخن ما ينقص. مولاها من البومرداس ويقول عطاولو 110.
بيجو 301 لاني 2014 كولور بلانش، فيها موتور اسونس 1.2 VTI 72 شوفو، ماشية 198,000، لا بواط مانويل، لا كارت غريس صافية، الموتور و سسبونسيون بون ايطا، مولاها من البويرة ويقول عطاولو 91، يبيع ويبدل. رونو سينيك لاني 2010 كولور غري سوري، فيها موتور ديزل 1.9 DCI 130 شوفو، ماشية 370,000، لا بواط مانويل، لا كارت غريس صافية، فيها موتور محطوط ماشي 170,000، مولاها من عنابة ويقول عطاولو 126. فولكسواغين بولو تيم لاني 2011 كولور بلانش، فيها موتور 1.4 اسونس 75 شوفو، ماشية 380,000، لا بواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها كليماتيزاسيون لابيس، رادار دو ريكول، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، فار اونتي برويار، جونطالياج، فيتر الكتريك، مولاها من الجي ويقول عطاولو 118، يبيع ويبدل. بيجو 207 لاني 2013 كولور بلانش، فيها موتور 1.4 اسونس 75 شوفو، ماشية 210,000، لا بواط مانويل، لا كارت غريس صافية، فيها كليماتيزاسيون لابيس، روتروفيزور الكتريك والفيتر الكتريك، مولاها من الجي ويقول عطاولو 110. بيجو 207 لاني 2007 كولور غري، فيها موتور 1.4 اسونس 16 في 90 شوفو، ماشية 252,000، لا بواط مانويل، كارت غريس صافية، فيها باب شوفير معاود، البادكاس كوتي باساجي، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من برج بوعريريج ويقول عطاولو 83. نختمو لا فيديو بداسيا دوستور لاني 2013 كولور فير ميليتير، فيها موتور ديزل 1.5 DCI 110 شوفو، ماشية 229,000، لا بواط مانويل، كارت غريس صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من عنابة ويبيع ب130 ويساعدكم.